السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى جايين بالجمال اللي انت شايفاه ده. هنشوف كده البطاطا الحلوة بتتعمل ازاي في الفرن بطريقة جميلة خالص ومغذية، بالذات لو عندك اطفال صغير. يلا كده هنشوف هنعمل ايه. الاول بس عايزة اوريكي كده هي من جوه عاملة ازاي. وطبعا اوعي تنسيني في الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وعمل لايك للفيديو عشان نكبر مع بعض. ان شاء الله الطريقة دي هتعجبك خالص، بالذات لو عندك اطفال ما بيحبوش البطاطا ومش بيستطعموا طعمها يعني. فالطريقة ديت بجد جميلة جدا لو في طفل صغير. الطريقة دي هتعجبهم خالص، وبالذات الكريم شانتيه كمان بيدي طعم زي الايس كريم كده، كريمي مع البطاطا. بتبقى سهلة خالص وخفيفة وحاجة مسكرة هيحبوها. يلا كده نشوف. شايفين الجمال؟ يلا بينا نخش على الطريقة. اول حاجة معايا انا جبت البطاطا كده وغسلتها كويس وسبتها في شوية مية وخل كده لمدة ساعة. وجيت بقى بعد الساعة كده ابتديت ان انا بقى اغسل فيها كده واشيل اي حاجة عليها مزعجة من فوق ومن تحت كده، ونضفتها كويس بالشكل ده. وهبتدي اقشر بقى البطاطا كده واحدة واحدة بالطريقة دي. اقشر معايا كل الكمية لحد ما تبقى بالشكل ده. وهجيب واحدة واحدة كده بقى اقطعها حلقات، وعلى قد ما تقدري الحلقات تكون متساوية عشان تستوي معايا كلها في وقت واحد. وهبتدي بقى ايه اجيب الطاسة او الحلة او الصينية بتاعتي واحط فيها الكمية كلها اللي قطعتها كده، هرصها فيها بالطريقة دي. الكمية دي كانت حوالي كيلو ونص، كيلو ونص عليهم كوباية الحليب دي. هي مش بتاخد وقت خالص في السوى كده بالشكل ده. وهضيف لها بقى كوباية الحليب، وهضيف معلقتين كبار من السكر، معلقتين فقط سكر، هتطلع معاكي مظبوطة. ومعايا 3 قطع كده صغيرين من الزبدة، وهحطها بقى على النار تغلي كده معايا، وهغطيها عشان تستوي. طبعا انا هغطيها وكل شوية كده ان انت ايه بتشيلي الغطا وتقلبيها تقليبة وتغطيها تاني بالشكل ده لحد ما تستوي خالص. كده استوت معايا بالشكل ده كده. بصوا كل الحليب كده خلاص هي شربته. هبتدي بقى في المرحلة دي ان انا هضيف معلقتين من جوز الهند كده بالشكل ده، معلقتين كبار جوز الهند. وهضيف معايا من الزبيب برضو معلقتين. بجد مش قادرة اقولك الريحة عاملة ازاي، بجد ريحتها كانت جميلة. ومعلقتين من السكر، معلقتين سكر. وهبتدي كده ايه ان انا اقلبهم كده كلهم في بعض. هي مش مستحملة، هي خلاص استوت، انا بس بقى ادخل كده الحاجة في بعض بالطريقة دي. هجيب بقى الصينية بتاعتي كده مدهونة من الزبدة، وهنزل عليها الخليط كله كده بالشكل ده. هبتدي بقى ايه افرد البطاطا بتاعتي كده في الصينية واسويها كويس قوي من الجوانب كلها كده عشان تطلع معايا بشكل كويس. هسويها كده كده زي ما انت شايفة بقت معايا بالشكل ده. وانزلي تحت حطي اللايك لو لسه ما حطيتيش اللايك. هجيب بقى معايا حاجة غويطة كده او كسرولة، وهبتدي احط فيها كوباية لبن، كوباية واحدة بس من اللبن. وهضيف معايا هنا معايا نشا ومعايا كريم شانتيه. ده اشكالهم عشان الناس اللي متعرفش شكل الحاجة شكلها ايه، عايزة تجيبي سايب براحتك.
انا هنا معايا كيس الكريم شانتيه ده حوالي 3 معالق، 3 معالق كريم شانتيه. ومعايا النشا هنا حطيت معلقة كبيرة من النشا، معلقة كبيرة من النشا. احط برضو معلقتين سكر، معلقتين فقط سكر تطلع معاكي مظبوطة. ومعايا هنا اهو معلقة صغيرة من الفانيليا. هدوبهم كده اهو على البارد الاول، وبعدين هرفعها على النار، وعلى النار كده هفضل اقلب فيها كده. انا مش عايزاها تتقل قوي، عايزاها بالقوام ده خفيفة كده. وهبتدي انزل بيها على البطاطا كده بالطريقة دي. شايفين قوامها ازاي؟ ولا تقيلة ولا خفيفة خالص، بالشكل ده. هفردها بقى فوق البطاطا كده، اسويها كويس زي ما انت شايفة كده. على قد ما تقدري تخلي كله زي بعض. وبقت معايا بالشكل اللي انت شايفاه ده. لو انت حابة تضيفي سكر بودرة كده من فوق ان هي تساعدها تاخد وش كويس، انا هنا كنت حطيت رشة زبدة كده بسيطة. طبعا انت مش هينفع تدهني من فوق لان الحاجة كلها سخنة، فانت ايه هتنقطي عليها كده بسيط زي ما انت شايفة كده من الزبدة. حابة تضيفي في المرحلة دي بتضيفي سكر بودرة كده من فوق براحتك. بس هي كده يعني طلعت معايا بالشكل القمر اللي انت هتشوفيه ده. قعدت معايا في الفرن تحت الشواية، انت مش هتفتحي النار من تحت، هتبقى تحت الشواية لان كل حاجة معايا مستوية. هديها بس الشكل اللي انت شايفاه ده. بجد كانت جميلة جدا وكانت ريحتها وهم، فجربيها وان شاء الله تعجبك. هنا بقى انا بقطعها عشان اوريكي من جوه عاملة ازاي، والقوام كريمي كان شكله ازاي، والطعم بجد بجد كانت رهيبة وحاجة جديدة غير البطاطا المعتادة اللي احنا بناكلها، يا مشوية يا مسلوقة. حابة تضيفي مكسرات وانتي بتضيفي الزبيب وجوز الهند بتحطي معاها مكسرات، بس انا بصراحة حبيت الملمس يكون ناعم كده ويكون جميل كده وكريمي، وكانت لطيفة خالص بدون مكسرات. حابة تضيفي مكسرات سوداني براحتك. هنا بص القوام كان كريمي كده وبسيط، بجد كانت وهم. اذا عجبك الفيديو اوعي تنسيني في الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وعمل لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد. السلام عليكم.